يسألون الإمام علي النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها طرق ما فيها، لا ضر للمرء بعد الموت يسكنها إلا الذي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. نعيش سويا إخوة الإيمان والإسلام مع خير من كلام هو طيب، آيات بينات من ذكر الله الحكيم يتلوها علينا ذلكم العالم الإذاعي المعروف فضيلة القارئ الشيخ محمد مصباح أحمد، القارئ باتحاد الإذاعة والتلفزيون بجمهورية مصر العربية والعالم الإسلامي كله، المقيم بمركز ومدينة ديار بنجم بمحافظة الشرقية. نسأل الله عز وجل له بالتوفيق ولي ولحضراتكم بحسن الاستماع، انه ولي ذلك والقادر عليه، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول. واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين
والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إذ قال الله يا عيسى إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. والله لا يحب الظالمين. والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إنما مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. ذلك نتلوه عليك من الآيات
كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق بربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق بربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ونساءنا
وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب قل يا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا
يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله قل يا أهل ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون أفلا تعقلون أفلا تعقلون فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم
ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما. وما كان من المشركين، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما. ولكن كان حنيفا مسلما. وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. والله ولي المؤمنين. والله ولي المؤمنين. والله ولي المؤمنين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. والله ولي المؤمنين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. صدق الله العظيم.
اللهم اجعل القرآن العظيم رباع قلوبنا وجلاء همومنا ونور ابصارنا، واجعله شفيعا لنا يوم القيامة يا رب العالمين. وهكذا اخوة الايمان والاسلام، كنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة تلاها علينا فضيلة القارئ الشيخ محمد مصباح احمد، القارئ باتحاد الاذاعة والتلفزيون جمهورية مصر العربية والعالم الاسلامي كله، المقيم بمركز ومدينة ديار بنجم بمحافظة الشرقية، مكبرات الصوت والإدارة الكهربائية وقدرة مخزن الفراشة، إدارة الباشمهندس أشرف المسارع المقيم بشرباص، السادة المعزين جميعا، شكر الله سعيكم.